أصدقائي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. جيتكم اليوم بواحد الاقتراح ديال مقبلات. غادي نصاوب 6 مقبلات مناسبة لهذا الصيف هذا، تتجي زوينة ورائعة ومتنوعة. يلا أصدقائي ندوزو للطريقة ديال التحضير. أصدقائي نشوفوا طريقة التحضير. عندي هنايا الخوص، الأناناس، القمرون، السوريمي. عندي المايونيز والكيتشوب اللي غادي نضيف لهم شويه ديال عصير البرتقال. اي amigos tengo mayonesa y ketchup, un poquito de zumo de naranja para la salsa y tengo lechuga, piña, langostinos y surimi. eso para el primer relleno. صافي اصدقائي، دابا عندي الحشوه الاولى، تنخلط كل شيء وها هي واجده عندي. لا تنساوش اصدقائي ديروا سبسكرايب للقناه وتبارطاجيو مع اصدقائكم وتخليو لي شي كومنت وشي لايك اللي عجبكم الفيديو. وشكرا اصدقائي. الحشوه الاولى واجده. دابا غادي نصاوب الطابينادي اللي هو فكره فرنسيه. غنحتاج الزيتون الاسود، الكابارا، وعندي اللانشوا. الكابارا الا ما كانش وزيت الزيتون و البزار. الكابارا ما عندكمش ديروا الكورنيشو. Ay amigos, para hacer el tapenade tengo aceitunas negras, alcaparras y anchoas, aceite de oliva y pimienta negra. El tapenade es una receta francesa. Queda rico untándolo simplemente con pan tostado. لو voy a triturar todo. دابا اصدقائي غادي نطحن كل شيء. تتولي عندي نطحنو غير شويه، دقه دقه، ما نعطيش الهواء بزاف باش ما يخسرش لي اللون ديالو، يبقى شويه اسود، لان الا عطيتو الدق غادي يولي بيض. اي amigos lo acompaño con caballa. هنا عندي الكابايلا ديال اللاطه ديال الحك. الا كانت عندكم الهريسه تتصرعوا. ساي un poquito de harissa lo remata. جو نو لو تانية. هنا عندي البصله ومطيشه وشويه ديال القزبر وزيت الزيتون وزيت الزيتون والخل. هنا عندي لانشوا والزيتون. Ahí amigos tengo pico de gallo y anchoas y aceitunas para la tercera. La cuarta tengo el guacamole. يعني عندي الواكامولي هو لافوكا والحامض. صافي. عندي هنايا سالمون او ماو، سالمون مدخن. هنا عندي الفرماج الازرق والقرقاع، كيسو اثول اي نويثس. عندي هنا الفرماج ahí queso manchego y una ensalada que voy a alinear ahora. La ensalada pues tiene lechuga, tomate cherry, aceitunas y cebolleta. أصدقائي السلطة فيها الخس ومطيشة والبصلة والزيتون. تندريسيها. صافي هما عندي كل شيء. الميزان بلاس لو تنجو. هذه راه فلفله حاره وانا قنديه. الميزان بلاس لو تنجو ليستو. هنا عندي داك الخبز اللي صاوبس ديال الطوست. ها هو اللي باش غادي نصاوب هاد المقبلات. تنقطعو بحال هكا. el pan de molde que hice el otro día con que voy a hacer estos montaditos. اجي ندير هاد الطابينادي فوق الخبز. unto el tapenade y echo la cabaila. Aquí amigos la harissa lo remata este montadito.
pero yo no la tenía. Qué pena. دابا اصدقائي الا زدتو عليه الهريسه تتسرعوه تيجي واعر بحال الطون الحار والزيتون ديال اللي كنا تناكلو في صغرنا. هنايا الواكامولي كيف قلت لكم اصدقائي هو لافوكا والحامض وشويه ديال الملحه. Guacamole, amigos, es aguacate, un poquito de limón y un poquito de sal machacado. Y ahí el salmón ahumado. أنا عندي السلمون مدخن. صافي أنا مونطيت الثانية. هذا الفرماج الأزرق من الفرماج المفضل لدي. تيجي هائل. Aquí el queso azul, los nueces, y un poquito de miel. Amigos, no olviden de suscribirse, compartir con los amigos, dejarme un comentario y un like si os gusta el vídeo y alguna sugerencia. Y muchísimas gracias amigos. دابا غادي ندوز غادي نصاوب هانتوما عندي هاد الفرماج هذا تيتباع هنايا في اسبانيا زوين تيقولوا ليه كيسو مانشيغو زوين. وعندي كورادو وعندي هنايا داك البيكو دي غاجو اللي هو سيبويا اي طوماطي اللي هو البصله ومطيشه بطبيعه الحال مدريسين فيهم زيت الزيتون والخل شويه ديال الملحه alineados claro con aceite de oliva y vinagre. Y ahora he hecho las anchoas. ندير anchuva. والزيتون. هذا الشيء اصدقائي فقط اقتراح بحال هكا السناك ديال المقبلات نتوما تصاوبوهم كيف بغيتو حيت هذاك الخبز اصدقائي دابا غادي ندوز غادي ندير السادسه الاخيره. داك الخبز اللي صاوبت حيت ما فيش مواد حافظه ما يصبرش فوق 3 ايام في الثلاجه. خاص الا فات عليه 3 ايام خاص تقطعوه وديروه في كونجيلاتور باش ما يخسرش حيت راه ما فيش مواد حافظه. فوالا هذه فكره باش زعما يقدر الواحد يستهلكو. صافي اصدقائي دابا تندير لا سالاد في الوسط. he hecho mi pequeña ensaladita en el medio y ya está, tengo mi snack listo. صافي اصدقائي هاد الطبق ديالي واجد اتمنى انكم تجربوه انه يعجبكم والى اللقاء اصدقائي في فيديو اخر. مع السلامه. Bueno amigos, hasta aquí todo. Voy a echarle un poquito de aceite de oliva por encima, nada más que tema de estética. Y ya está todo listo. Espero que lo probéis y que os guste. Adiós amigos, hasta otro vídeo.